السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لاشين أستاذي معايا. في هذا الفيديو غادي ندوزو للدرس الثاني الكهرباء. نبداو على بركة الله. ديبول ار ال، ثنائي القطب ار ال. بحال الدرس الاول ديبول ار سي، اول حاجه خصك تعرف شنو هي ار وشنو هي ال. ار سي لا ريزيستانس دان كوندكتور اوميك، كتكون بالاوم. شفناها في الدرس الاول، ماشي مشكل نعاودوها. تنرمزو الريزيستانس بهذا الرمز. الا كانت عندي لانتونسيتي دو كورون في هذا لو سونس، الوغ لا طونسيون يو ار كتكون في لوتر سونس. شنو كنقولوا لهذا الشيء؟ كنقولوا ليه الكونفونسيون ريسبتور. دابا شنو هي الغولاسيون ما بين هاد لي كاركتيرستيك؟ الغولاسيون هي يو ار est égal r fois i. ندوزو دابا ل L. L c'est l'inductance d'une bobine كتكون en ori. لو سامبول ديال البوبين هو هذا، تيكون مكتوب فوق منها L R. البوبين حتى هي ريسبتور، دونك غادي نستخدمو الكونفونسيون ريسبتور. الا كانت عندي لانتونسيتي دو كورون I في هاد لو سونس، الوغ لا طونسيون UL غادي تكون عندي في لوتر سونس. قالت لينا بوتيت R نعرفوها شنو هي. بوتيت R سي اون ريزيستانس دو لا بوبين. دابا شنو هي الغولاسيون اللي كتجمع ليا هاد لي كاركتيرستيك؟ الغولاسيون هي UL est égal L fois DI sur DT plus RI. هاد البوبين كنسميوها بوبين ريال. من بعض المرات تيكونوا عندنا دي بوبين في واحد لو كا سبيسيال. شنو هما هاد لي كا؟ الكا الاول كتكون عندنا بوبين ايديال. فين ما نسمع بوبين ايديال نعرف باللي الريزيستانس انترن ديال البوبين كتساوي زيرو، يعني بوتيت ار كتساوي زيرو. دونك الغولاسيون ديال UL غتولي عندي هي UL est égal L fois DI sur DT. و لو سامبول غادي تبدل ليا، غادي نبقاو نكتبو غي L فوق لا بوبين. في لو كا الثاني ملي تيقولوا ليا في لينونسي بوبين اون ريجيم بيرمانون، في هاد الحالة UL كتساوي R fois I، يعني البوبين كتولي بحال ريزيستانس في الريجيم بيرمانونت. ندوزو دابا نشوفو لانفلونس دو لا بوبين. غادي نحاولو نشوفو لانفلونس دو لا بوبين في هاد السيركوي. عندنا une lampe L1 et une lampe L2، و la lampe L2 غادي نزيدو معها une bobine و générateur simple et interrupteur K. ملي كنسدو l'interrupteur K كنلاحظو أن la lampe L1 s'allume avant la lampe L2، و ملي كنحلو l'interrupteur K كنلاحظو أن la lampe L1 s'éteint avant la lampe L2. شنو غادي نستنتجو من هاد l'expérience؟ غادي نستنتجو أن la bobine retarde l'établissement du courant et retarde la rupture du courant، يعني أن la bobine كتعطل ليا الباساج دو كورون. دابا شفنا les données nécessaires pour chaque composante ديال بوبين L و ديال ريزيستانس R. دابا غندوزو السيركوي فيه R و فيه L، يعني كوندكتور اوميك R و بوبين L. نورمالمون غادي يكون عندنا دو كا، l'établissement de courant و la rupture de courant. غادي نشوفو غير l'établissement de courant حيت نفس الخدمة في لي دو كا، في l'établissement de courant و في la rupture de courant. RL en établissement de courant. السيركوي غادي يكون عندي على هاد الشكل، كتكون من générateur idéal de tension، interrupteur K ouvert، conducteur ohmique R et une bobine L. ديما في les exercices تيقولوا لينا on ferme l'interrupteur K à l'instant T est égal 0، حيت كنحتاجوها وكنرجعوا ليها في les conditions initiales. شنو هي الدراسة اللي غادي نديرو لهاد السيركوي؟ بحال ديبول RC، représenter les tensions اللي عندك، quelle est l'équation différentielle vérifiée، la solution de l'équation différentielle، la dimension du taux، etc. etc. بلا ما نبقاو نعاودو la question représenter UL UR، directement غادي نمشي للجينيراتور،
غادي نستخدم الكونفونسيون جينيراتور نعرف لو سونس دو كورون وغادي نمشي للريسبتور ونستخدم الكونفونسيون ريسبتور وغادي نلقى le sens ديال UR ou ديال UL. Cas première question, quelle est l'équation différentielle vérifiée par I, l'intensité de courant. في الديبول RL تنخدمو بزاف بالintensité de courant I. أول حاجة d'après la loi d'additivité des tensions شنو كتقول ليا هاد لا لوا كتقول ليا la somme des tensions des récepteurs est égale la tension du générateur يعني UL plus UR est égal E. كما قلنا في ديبول RC l'équation différentielle خاص يكون فيها la fonction et dérivée ديالها. Et d'après la première relation UR est égal R fois I. Et d'après la deuxième relation UL est égal L fois DI sur DT plus RI. غادي نعوض UR و UL بالاكسبرسيون ديالهم غادي تولي ليكواسيون ديفيرونسيال على هاد الشكل L DI sur DT plus RI plus RI est égal E. كيبان ليا واحد الفاكتور اون كومان اللي هو I. غادي نعمل ب I ومن الأحسن أن الفاريابل يبقى بوحدو يعني I تبقى بوحدها. غادي خاص نقسم على R plus petit r غادي تولي ليا ليكواسيون على هاد الشكل. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي بار I. عندي I وعندي الديريفي ديال I في نفس ليكواسيون. كدوزيام كاستيون تيقولوا ليا la solution est de la forme I de t est égal à facteur 1 moins exponentielle moins lambda fois t. Trouver A et lambda. شنو غادي ندير؟ أول إتاب غادي ندير ديريفي ديال I ومن بعد غادي نغومبلاسيها في ليكواسيون ديفيرونسيال. إلا نشرنا غادي تولي عندي I de t على هاد الشكل I est égal à moins A fois exponentielle moins lambda t. إلا درت dérivé يعني di sur dt est égal 0 moins A facteur moins lambda fois exponentielle moins lambda t. ديما داكشي اللي مضروب في الفاريابل t غادي نهبطوه نعوضو في ليكواسيون ديفيرونسيال غادي تولي ليا على هاد الشكل A moins A fois exponentielle moins lambda t plus L sur grand R plus petit r fois lambda fois A fois exponentielle moins lambda t est égal E sur R plus R. عندي واحد الفاكتور en commun اللي هو A fois exponentielle moins lambda t. غنعمل بيه غادي تولي ليا ليكواسيون على هاد الشكل A fois exponentielle moins lambda t facteur moins 1 plus L sur R plus R fois lambda plus A moins E sur R plus R. E sur grand R plus petit r جبناها للطرف الآخر غادي تبدل ليها الإشارة A fois exponentielle moins lambda t ديما تيخالف ليا 0 يعني باش تكون ليكواسيون ديفيرونسيال صحيحة خاص moins 1 plus L sur grand R plus petit r fois lambda est égal 0 ou A moins E plus grand R plus petit r est égal 0 يعني A est égal E sur R plus R et lambda est égal R plus R sur L يعني lambda est égal 1 sur tau. ديما داكشي اللي تيكون مضروب في التي alpha ولا lambda تساوي ليا 1 sur tau. إذن la constante du temps tau كتساوي L sur R plus R. نعوضو في la solution l'expression ديال I de t غتولي على هاد الشكل I de t est égal E sur grand R plus petit r facteur 1 moins exponentielle moins t sur tau. Cas troisième question غادي نهضرو على la courbe de I l'intensité de courant en fonction de temps. La courbe كتكون على هاد الشكل
كتبدا من الزيرو وكتبقى تزاد حتى لا فالور او سور غران ار بلس بوتيت ار. حتى هاد لا كورب كتكون من دو ريجيون، الاول كنسميوه الريجيم ترانزيتوار والثاني كنسميوه الريجيم بيرمانونت. يقدروا يعطوني هاد لا كورب ويطلبوا مني نحسب طو. الا كانت مرسومه لا طونجونت غادي نشوفوا الانترسيكسيون ديالها مع هاد المستقيم وغادي نديروا البروجيكسيون على لاكس دو طون. هذه هي لا فالور ديال طو. الا ما كانتش لا طونجونت مرسومه غادي ناخد هاد لا فالور او سور غران ار بلس بوتيت ار وغادي نضربها في 0.63. غادي تكون تقريبا هي هادي. غادي نشوف الانترسيكسيون مع لا كورب وندير البروجيكسيون على لاكس دو طون. الا ما عطاوناش لا كورب غادي نخدم بهاد الغولاسيون طو est égal L sur grand R plus petit r. غادي يكونوا عندي لي فالور، غادي نعوض وغادي نحسب طو. كاتريام كاستيون غادي نشوفوا لا ديمونسيون دو طو. لقينا باللي طو كتساوي L على grand R plus petit r. ملي غندوزو لي ديمونسيون غادي تولي عندي لا ديمونسيون دو طو كتساوي لا ديمونسيون دو L sur لا ديمونسيون دو R. فين مشات بوتيت ار؟ ملي كتكون عندنا لا سوم راه نفس الديمونسيون، يكفي نخدم غير بوحده. دابا غادي نقلب على لا ديمونسيون ديال ال و لا ديمونسيون ديال ار. ديمونسيون ديال ار منين غادي نجيبها؟ كنعرف باللي يو ار اتيغال ار فوا اي، اذا ديمونسيون ديال ار كتساوي ديمونسيون ديال يو سور ديمونسيون ديال اي. ندوز لا ديمونسيون ديال ال. كنعرف باللي يو ار est égal L fois DI sur DT plus RI. اذا ديمونسيون ديال U كتساوي ديمونسيون ديال L fois ديمونسيون ديال I sur ديمونسيون دو طون. علاش؟ مثلا الا كانت عندي A est égal A plus B، ملي كندوز للديمونسيون كتولي ديمونسيون ديال A كتساوي ديمونسيون ديال B كتساوي ديمونسيون ديال C. يعني ديمونسيون ديال L كتساوي ديمونسيون ديال U فوا ديمونسيون ديال T سور ديمونسيون ديال I. نعوض ديمونسيون ديال L و ديمونسيون ديال R بالاكسبرسيون ديالهم. غتولي عندنا ديمونسيون ديال طو كتساوي ديمونسيون ديال U فوا ديمونسيون ديال T سور ديمونسيون ديال I فوا ديمونسيون ديال I سور ديمونسيون ديال U. غادي نختازلو U مع U و I مع I، غادي نلقاو ان ديمونسيون ديال طو كتساوي ديمونسيون ديال T اللي هي ديمونسيون ديال غران T. دونك T a une dimension de temps. Cinquième question كيقول لك quelle est l'énergie emmagasinée. في l'électricité عندنا deux types d'énergie. كاينه l'énergie électrique اللي كتكون في الكوندونساتور اللي شفناها في ديبول RC، وكاينه l'énergie magnétique اللي كتكون مخزنه في لابوبين. والفورمول ديالها هي EM est égal 1/2 L fois I au carré. في الغالب تيطلبوا مني نحسب l'énergie magnétique في الريجيم بيرمانونت، و في الريجيم بيرمانونت I كتساوي E sur grand R plus petit r، و كتولي عندي l'expression ديال EM على هاد الشكل. EM كتساوي 1/2 L fois E sur R plus R le tout au carré. لحد هنا غادي نكونوا شفنا اغلب الاسئله اللي تكونوا في الديبول RL. ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين وديروا جيم الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد مع درس جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.